السلام عليكم. نتمنى هاد لا فيديو تلقاكم في احسن الاحوال. في هاد لا فيديو ان شاء الله غادي نحاول نكمل معكم هاد ليكزيرسيس هذا. في لا فيديو اللي فات خدمت معكم لا كيسيون اي 2. في هاد لا فيديو غنحاول نخدم معكم لا كيسيون 3 4 اي 5 ونبداو على بركه الله. في لا كيسيون 3 عطاونا سوا ان ا اي بي 3 نومبر راسيونيل. قالوا لنا نمونطريو داك لامبليكاسيون. شنو هو لامبليكاسيون؟ بغينا نمونطريو بانه الا كان الراسين دو ان ني با ان راسيونيل الور ولا امبليك بان داك لا سوم ا الراسين كاري تاع ان بلس 1 بلس بي الراسين كاري تاع ان هذا حتى هو راه ني با ان راسيونيل. غنحاول نخدم معكم ديك لا كيسيون باش بلا ابسورد. مزيان. دونك اش غندير هنايا؟ اول حاجه عندنا هنايا سوا عندنا ان ا و بي 3 راسيونيل. دونك ابارتيال كيو حيت هنا درت لي بردون غندير هنا لا بيسونس 3. غندير هنا montrons par l'absurde. شنو بغينا نمونطريو؟ هاد لامبليكاسيون هذا الراسين كاري دو ان n'appartient pas de Q implique بأن A الراسين كاري دو ان بلس 1 بلس بي الراسين كاري دو ان هذا حتى هو راني با زان راسيونيل. دونك شنو هو البرانسيب تاع الريكيرونس؟ شنو كنديرو؟ داكشي اللي بغينا نمونطريوه كنسيبوزيو سا نيغاسيون. دونك غادي نسيبوزي شنو غادي نسيبوزيو النيغاسيون تاع هاد لامبليكاسيون. مزيان. النيغاسيون تاع بي نقدر هادي نسميها بي وهادي هي كيو، واخا سمحوا لي فيكم هنا راه كاينين ابارتيان با. شنو هو النيغاسيون تاع بي امبلي كيو؟ هي بي اي النيغاسيون تاع كيو. دونك غنسيبوزي النيغاسيون تاع هاد لامبليكاسيون. شنو هو النيغاسيون تاع بي امبلي كيو؟ هي بي وكنديرو هنا الكونجونكسيون وكنمشيو لهاد لا بروبوزيسيون اللي كاينه هنا. هذيك الثانيه كنديرو ليها النيغاسيون. شنو هي النيغاسيون؟ نابارتيان با هي ابارتيان. مزيان. دابا شنو عندي هنايا؟ عندي بان هادشي ابارتيان. مزيان. لاحظوا معايا شنو غندير. اون الراسين كاري دو ان بلس 1 بلس بي فوا الراسين كاري دو ان. غنمشي لهاد الكونتيتي هادي وغنضربها في سا كونجوغي. شنو هو الكونجوغي تاع هاد لا كونتيتي؟ هي الراسين كاري تاع ان بلس 1 موان بي الراسين كاري دو ان. غنحسب هادشي شحال كيساوي. هاد البرودوي تيكا الا رديتو معايا البال هادي راها ايدونتيتي روماركابل. دونك غتعطيني هادشي او كاري غتعطينا هي او كاري فاكتور دو ان بلس 1 موان هاد الكونتيتي هادي او كاري غتعطينا هي بي او كاري فوا ان. دابا شنو خصني ندير؟ خصني نحاول نلقى شي كونتراديكسيون. الوغ غنحاول نجبد هادي شحال كتساوي الراسين كاري دو ان بلس 1 موان بي الراسين كاري دو ان. دونك هادي اش غتكون كتساوي؟ غتكون كتساوي هاد الكونتيتي على هادشي. غير هنا ردوا البال عافاكم. هاد الكونتيتي هادي اللي حطيت في الدينوميناتور راه خاصها تكون ديفيرون دو زيرو. خاصها تكون ديفيرون دو زيرو. مادام هنا انا سيبوزيت. شنو سيبوزيت هنايا؟ سيبوزيت بان الراسين كاري دو ان راه نابارتي كيو. دونك اوتوماتيكمون داك الان راه غيكون ديفيرون دو زيرو. دونك اوتوماتيكمون راه ان غيكون ديفيرون دو زيرو.
ولكن داك ال A و B معنى اخر هذا الشيء غيكون صحيح فوقاش. في الحقيقه هنايا خصنا نديرو هنايا ايطوال، ناخذ داك الان والا و بي، واخا ندير هنا نون، نزيد هنا نون نول، صافي غناخذ هاد لي راسيونال هادو غناخذوهم نون نول صافي. دونك غيولي عندي دابا حيت الا كان هادشي ايكال زيرو دونك هادشي راه هاد لامبليكاسيون راه ما صحيحش. دونك ضروري خص يكون هاد لي طرو هاد لي تريبل هذا خص يكون ديفيرون دو تريبل 0 0 0. من اخر ان او بي خصهم يكونوا ديفيرون دو زيرو. مزيان دابا الا كانوا ديفيرون دو زيرو دونك هادشي غيكون ديفيرون دو زيرو. مزيان يلا تبعوا معايا دابا كي داير قلنا الان راه ابارتيال لكو، وكي داير معنى اخر التريبل هذا كي داير ابارتيال لكو ياك. دونك راه هذا دونك هاد لا ديفيرونس هذا راه غيكون ابارتيال لكو. مزيان اشنو سي بوزيت هنايا؟ سي بوزيت بان هاد لا سوم ابارتيال لكو. دونك النوميناتور والدينوميناتور تاع هاد الكوسيون غيكونوا ابارتيال لكو ياك. مزيان دابا النوميناتور ابارتيال لكو والدينوميناتور تا هو ابارتيال لكو. دونك اش ممكن نقول على هاد الكوسيون هذا؟ غادي نطبق هاد لا بروبريتي هادي، غنعتبر هذا هو اكس وهذا هو ايكغيك. دونك الكوسيون تاعهم راه غيكون ابارتيال لكو. مزيان وشنو هو هاد الكوسيون؟ هو هاد لا ديفيرونس هادي غندير هنا الور. دونك هاد لا ديفيرونس غيكون ابارتيال لكو. مزيان دابا شنو عندي هاد لا سوم ابارتيال لكو وعندي هاد لا ديفيرونس ابارتيال لكو. نقدر نعتبر هذا هو اكس وهذا هو ايكغيك. الا عندي اكس ابارتيال لكو وعندي ايكغيك ابارتيال لكو، كيفاش غيكون لا ديفيرونس تاعهم؟ لا ديفيرونس تاعهم غيكون ابارتيال لكو. ها نتوما غتعرفوا علاش بالضبط درت لا ديفيرونس، باش نطير هادي باش تبقى ليا نلقى الكونتراديكسيون مع هادي. دونك اش غندير هاد الكونتيتي موان هادي. دونك ار راسين كاري دو ان بلس 1 هذا موان هذا، بويسكو هذا ابارتيان وهذا ابارتيان دونك لا ديفيرونس تاعهم غيكون ابارتيان. شنو ابليكيت هادي؟ عندي جوج تاع لي زيليمون ابارتيان لكو. علاش هنا درت ايطوال؟ باش ما يخرجش ليا لان زيرو في الدينوميناتور. دونك لا ديفيرونس غيكون ابارتيان لكو. غادي نابليكي هاد العبادي اللي قلت لكم دابا. ندير هذا مو هذا. ملي غنحسب هاد لا ديفيرونس غتمشي لي هاد الكونتيتي مع هادي، غتعطيني هاد الموا مع هاد الموا غتعطينا بي الراسين دو ان. معناها عطاتني جوج بي الراسين دو ان مال هادشي. دونك هاد لا ديفيرونس غيكون ابارتيال لكو. نتمنى تكونوا متبعين معايا. اي اون عندنا جوج ابارتيال لكو وعندنا البي ابارتيال لكو ياك. الوغ شنو؟ دونك البرودوي تاعهم غادي نابليكي دابا هادي. عندي جوج تاع لي زيليمون في كو دونك البرودوي تاعهم غيكون ابارتيال لكو. دونك دو بي غيكون ابارتيال لكو. اي ما تنساوش راه حنا مونطرينا بان جوج بي الراسين دو ان ابارتيال لكو. دابا بان لكم علاش درت لا ديفيرونس؟ حيت غادي نتفك من هاد الكونتيتي هادي، غادي تبقى ليا غير الراسين دو ان. مزيان الوغ دونك عندي هذا ابارتيال لكو وعندي هذا ابارتيال لكو. غادي نابليكي هاد الاخرانيه. دونك الكوسيون تاعهم الوغ شنو؟ دو بي الراسين دو ان على دو بي هذا على هذا غيكون ابارتيال لكو. وردوا معايا البال، راه قلت لكم غناخذوا هذيك ان و ا زيدوها لنا في لا كيسيون. هاد الان او ا و بي غناخذوهم نون نول. دونك نقدر ندير هنا ايطوال صافي، غير باش ما تقولوش لي راه غيخرج لك راه هاد البي ما عمره ما يساوي صفر. علاش؟ لان قلت لكم خذوهم نون نول. مزيان غادي نسامبليفي بدو بي. دونك اشنو لقيت دابا هنايا؟ لقيت بان الراسين دو ان ابارتيال لكو. ايوا هادي راه كونتراديكسيون مع هادشي اللي سيبوزيت. غندير هنا ce qui est absurde
avec racine de n n'appartient pas au Q. سيبوزيت بان هاد الشيء فري، معناها اخر سيبوزيت النيغاسيون تاع هاد لامبليكاسيون ولقيت كونتراديكسيون، دونك كي داير هاد لامبليكاسيون هذا اي فري دابري لابسورد. بار سويت وكتب هاد لامبليكاسيون هذا مزيان. دابا غنمشي معكم لا كيسيون 4. دوكا شنو غنديرو؟ غنسيبوزيو النيغاسيون تاع هادشي. مزيان. الراسين كاري تاع 6 بارتيال كيو، اش كيعني هادشي؟ الوغ الراسين كاري تاع 6 غيكون كيتكتب على شكل بي على كيو تيلكو شنو؟ عندي 3 تاع لي كونديسيون. بويسكو هاد الراسين كاري تاع 6 اي بوزيتيف، دونك غناخد هادو بجوج بوزيتيف، دونك غيكون بي ابارتيال ان كيو غيكون ابارتيال ان ايطوال ديفيرون دو زيرو. والحاجه المهمه هي البي جي سي دي le plus grand commun diviseur entre P et Q est égal à 1. مزيان. الوغ غنرفع هنا او كاري وهنا او كاري، دونك عطاتينا 6 تيكال شنو؟ بي او كاري على كيو او كاري. الوغ غنلقى بان 6 كيو او كاري كتساوي بي او كاري. هاد 6 غنفرقها هي 2 فوا 3 كتساوي بي او كاري. هنا عندك الاختيار، تقدر تخدم ب2 تقدر تخدم ب3. بويسكو في هاد ليكزيرسيس فايت بينا هادي، دوك غنخدم بهادي، غنخدم بهاد لامبليكاسيون هادي. مزيان. غير هنا واحد الرومارك عطاكم حتى هادي راه صحيحه. دونك هنايا عندك الاختيار، يا غتقول هنايا نقدر نقول بان 3 ديفيز بي كاري، ونقدر نقول حتى بان 2 ديفيز بي كاري. اللي خدم ب 3 غيستعمل هاد لامبليكاسيون هاد لامبليكاسيون هذا. مزيان. واللي بغى يخدم بجوج ما تنساوش بان هاد لامبليكاسيون تا هو راه فري. الا كان 2 ديفيز بي كاري راه امبليك بان 2 ديفيز بي. انا غنخدم معكم 3 لان هي اللي درت في هاد ليكزيرسيس هذا، وراه فايت مونطريت معكم هادشي في واحد لابليكاسيون. مزيان. دوك اش ممكن نقول هنايا بان 3 ديفيز بي كاري. الوغ 3 ديفيز بي كاري. دابري غندير هنا الوغ دابري ديك لا كيسيون ا غنقول بان 3 ديفيز بي. مزيان. سيتادير الا كانت 3 ديفيز بي دونك بي غيكون سيكري سو لا فورم تاع 3 كا افيك هاد الكا هذا ولا تلكو هاد الكا غيكون ابارتيال ان. مزيان. دونك غنرجع لهنايا وغنعوض بي بداكشي اللي كتساوي. دوك عطاتينا 6 كيو او كاري كتساوي بي كاري، غتعطينا هي 9 كا او كاري. الوغ عندي هنا 6 وعندي هنا 9 غادي نسامبليفيه ب 3. هنا راه كاينين جات وهنا كاينين 3، دوك تعطينا بان جوج ديفيزي هنا على 3 وهنا على 3، جوج ولا 2 كيو او كاري كتساوي 3 كيو او كاري. بويسكو هاد الكا ابارتيال ان دونك كا كاري غتكون ابارتيال ان، دونك اش ممكن نقول هنايا؟ دونك غنقول بان 3 ديفيز هاد الكونتيتي هاد اللي كاينه لهاد الجي اللي هي 2 كيو او كاري. مزيان. غادي نستعمل معكم هنايا واحد التيوريم تاع لاريثميتيك سميتها التيوريم دو غوس. غنزيد هنا ايكوم شنو هو البي جي سي دي اونتر البي جي سي دي تاع 3 2 بي
GCD تاع 3 و 2 est égal à 1. معنى آخر نقدر نقول بطريقة أخرى بأن راه 3 et 2 sont promis entre eux. هاد التيوريم دو غوس اش كتقول لنا؟ بأنه إلا كان هاد لو نومبر اللي كاين هنا بروميي مع هذا، دونك راه هذا اللي كاين هنا ديفيز هاد الشيء الآخر اللي كاين هنا. دونك الوغ هنايا غنستعمل دابا هاد التيوريم دو غوس. غندير هنا تيوريم، من بعد غتعرفوا هاد التيوريم هادي. مزيان، ملي غنسالي هاد الميثود غنولي لكم واحد الميثود اخرى الا ما بغيتيش تستعملوا هاد التيوريم دو غوس. دوك اش ممكن نقول؟ نعاود التيوريم اش كتقول لنا؟ الا كانت ا ديفيز بي سي، الا كان ا برومي اونتر ولا برومي افيك بي، دونك ا غيكون ديفيز سي. عندي هذه راه صحيحه بويسكو هادو برومي اونتر او، دونك هاد 3 غتكون ديفيز كيو او كار. 3 ديفيز كيو او كار. وغنرجع عاوتاني نستعمل لا كيسيون ا من لا كيسيون الاولانيه. الوغ دونك 3 عندي 3 ديفيز كيو او كاري، دونك غنستعمل داك لامبليكاسيون تاع لا كيسيون ا، غنقول بان 3 ديفيز كيو. اي اون ا فايت مونطرينا بان 3 ديفيز بي. اش كنقصدو بهادي؟ بان الديفيزور كومان اونتر بي و كيو الكبير فيهم هو واحد. ايوا ها حنا لقينا واحد اخر اللي هو كومان و سيبيريور ستريكتومون من ان، دونك راه هادي كونتراديكسيون. هادي اش كتقول لنا؟ بان الديفيزور كومان اونتر بي و كيو الكبير فيهم هو واحد. ايوا حنا لقينا واحد كومان هو كبار من واحد. Ce qui est absurde, ou l'anzir avec le fait que PGCD entre P et Q égale à 1. Alors, ou la par suite, داكشي اللي سيبوزينا راه ماشي هو هذاك، دونك هذه هي لي فري. مزيان، انا غنعطيكم واحد الميثود اخرى الا ما بغيتيش تستعملوا هاد التيوريم دو غوس. حاولوا تقراو هادشي اللي مكتوب هنا، وقف الفيديو وحاول تقرا هادشي اللي مكتوب هنا. غتمونطري هاد لامبليكاسيون هذا. باش نمونطريو هاد لامبليكاسيون استعملت الريزونمون بار كونترابوز. باش نمونطري هذا il suffit باش نمونطري هذا، وباش نمونطري هذا استعملت لا ديفيزيون اوكليديان تاع بي على 6. قراو هادشي. دونك انا مونطريت بان الراسين هنايا استعملت لابسورد، دونك في الاخر غنقول بان الراسين كاري تاع 6 راه نابارتيان با كيو. علاش؟ لان لقيت واحد الكونتراديكسيون. لقيت بان هادي اش كتقول لنا؟ لقيت بان 6 ديفيز بي و 6 ديفيز كيو، راه هادي راه ابسورد مع هاد. هادي ميثود اخرى بالنسبه لي ما بغاش يستعمل هاد التيوريم دو غوس. مزيان، نمشي معكم دابا لا كيسيون الاخرى. لا كيسيون شنو قالوا لنا؟ مونطري كو الراسين تاع 3 مو الراسين كاري تاع 2 راه ني با ان راسيونيل. مزيان، باش نمونطري هادي مونطرون كو الراسين كاري تاع 3 مو الراسين كاري تاع 2، هاد لا ديفيرونس راني با زان راسيونيل. باش نجاوب على هاد الطريقه هادي نقدر نستعمل جوج تاع لي ميثود. نقدر نستعمل ديك لا كيسيون 3، نقدر نستعمل لا كيسيون 3. غناخدو ان هي 2. مزيان،
غناخدو ا هي واحد وغناخد بي هي موان زان. on a الراسين كاري تاع 2 راه نابارتيان با لو كيو. هادي راه فايت مونطريتها في واحد لا كيسيون في الكور. مزيان هنا في هاد لا كيسيون هادي راه مونطريت معكم بان الراسين كاري تاع 2 راه ني با ان غاسونيل. مزيان مزيان. غنرجع دابا نستعمل هاد لامبليكاسيون هذا. دونك هادشي راه امبليك. يلا طبقوا معايا داك لامبليكاسيون. هاديك لا كيسيون 3 مونطرينا بانها فرياك. دونك طبقوها معايا. اشنا هي قلنا هي واحد. دونك عطاتينا واحد صافي بلا ما دير لك واحد. عطاتينا ان بلس 1 ان بلس 1 غتعطينا هي 3. اشنا هي بي هي موان زان. دونك غنعوض بي بلس موان زان هي موان الراسين تاع ان. خديت ان هي 2 مال داكشي. هادشي كامل نابارتيان با. دونك باش نجاوب بان هاد لا ديفيرونس راني با ان راسيونيل اشنو استعملت معكم لا كيسيون 3. هادي ميثود. دوزيام ميثود الدوزيام ميثود هي غنستعمل هاد الراسين كاري تاع 6 راني با ان راسيونيل. غنستعمل لابسورد في هاد الدوزيام ميثود. غادي نستعمل لابسورد. سيبوزون كو غنسيبوزي بان الراسين كاري تاع 3 مو الراسين كاري تاع 2 راه ابارتيان لك. مزيان الوغ واخا شنو غندير؟ خلي هذيك الوغ غنمشي نحسب هادشي او كاري. علاش غنحسب او كاري؟ لان ملي غندير هادشي او كاري غادي تخرج ليا ديك الراسين كاري تاع 6 وغادي نلقى كونتراديكسيون. قلنا الراسين كاري تاع 3 مو الراسين كاري تاع 2 لو تو او كاري. هادي ايدونتيتي روماركابل. تعطيني هادشي او كاري اللي هي 3 بلس بي او كاري اللي هي 2 موان 2 هاد الكونتيتي وهاد الكونتيتي غتعطينا هي الراسين كاري دو 6. مزيان الوغ جبدوا معايا هاد الراسين كاري تاع 6 شحال كتساوي. غتعطينا بان 2 الراسين كاري تاع 6 رجع هادي لهنا وهاد الشيء دير هنا. دونك غتعطينا هي 5 موان الراسين كاري تاع 3 موان الراسين كاري تاع 2 لو تو او كاري. يلا سيبعوا معايا دابا شوفوا هاد دونك هذا اش غنقول فيها. سمحوا لي ناخذ لي بروبريتي هنايا. اشنو سيبوزيت هنا؟ بان هاد الكونتيتي راها ابارتيان لكيو. ياك هاد الكونتيتي ابارتيان لكيو. دونك ملي غندير ليها البرودوي مع راسها معنى اخر غادي نطبق هاد لا بروبريتي هادي ولكن غناخذ اكس يقال ايكغيك حيت غناخذ ميم نومبر هنايا. هاد لو نومبر غندير ليه البرودوي مع نفسه. عندي هذا ابارتيان وهو بنفس يونيت ابارتيان. دونك هاد لو نومبر او كاري غيكون ابارتيان. شنو ابليكيت هادي غير هي في هاد الحاله عندي هذيك ايكغيك كتساوي اكس نيت. دونك هادشي او كاري راه ابارتيان و5 راه ابارتيان لكيو. دونك لا ديفيرونس غيكون ابارتيان. دونك هاد لا ديفيرونس كامل غيكون ابارتيان لكيو. دونك هاد جوج الراسين كاري تاع 6 غيكون ابارتيان لكيو. وما تنساوش بان 2 راه ابارتيان لكيو. مزيان. دونك بويسكو هذا ابارتيان وهذا ابارتيان دونك الكوسيون تاعهم غيكون ابارتيان. دونك جوج الراسين كاري تاع 6 على 2 غيكون ابارتيان لكيو. وهذا راه هو الراسين كاري تاع 6 غنسيبليفي 2 مع 2. دوكا شنو لقيت هنايا؟ لقيت بان الراسين كاري تاع 6 هذا راه كيساوي راه سامبليفيت ب2 صافي. دونك الراسين كاري تاع 6 ابارتيان لكيو. ايوا راه هادي ابسورد. ما تنساوش راه مونطرينا بان الراسين كاري تاع 6 راه نابارتيان با لكيو. دو نديرها دو دابخي
le principe de récurrence de l'absurde قلنا شنو لقيت كونتراديكسيون. شنو هي الكونتراديكسيون؟ لقيت هنا بان الراسين كاري تاع 6 راه ابارتي الكيو. هو راه مونطرينا في لا كيسيون 4 بان الراسين كاري تاع 6 راه نابارتيان با الكيو. دونك داكشي اللي سيبوزيت راه ما صحيحش. دونك هاد لا ديفيرونس راه نابارتيان با. نمشي معكم لا كيسيون 5. قالوا لنا تما ساشون كو الراسين تاع 30 نابارتيان با الكيو مونطري بان داك لا سوم راه نابارتيان با الكيو. شنو غندير هنايا؟ لابسير تا هو غادي نسيبوزي بان داك لا سوم ابارتي الكيو. دونك مونطرون بار لابسورد كو الراسين كاري تاع 2 بلس الراسين كاري تاع 3 بلس الراسين كاري تاع 5 راه نابارتيان با الكيو. دونك اش غادي نسيبوزي النيغاسيون تاع داكشي اللي بغيت نمونطري. سيبوزون كو غادي نسيبوزي بان هاد لا سوم ابارتي الكيو. دونك بويسكو هاد لا سوم ابارتيان دونك هاد لا سوم هذا غيكون كيساوي واحد لو نومبر ار وداك الاغ ابارتي الكيو. الوغ اغ مو الراسين كاري تاع 5 شحال غتكون كتساوي؟ هاد الراسين تاع 5 ديتها لهاد الجي دونك غتبقى ليا لهاد الجي الراسين كاري تاع 2 بلس الراسين كاري تاع 3. الوغ دونك اشنو خصني نلقى دابا؟ خصني نحاول تبان ليا شي 30. دونك غنرفع هنا او كاري وهنا او كاري. هذه غتعطينا ار او كاري موان 2 ار الراسين كاري تاع 5 بلس 5. هنا غتعطينا 2 او كاري الراسين غتعطينا 2 بلس 3 بلس 2 الراسين كاري تاع 2 غتعطينا هي الراسين كاري تاع 6. هنا هاد 5 غتمشي ليا هاد 5 مع هاد 5 مزيان. غنخلي هنا ار غتعطينا هنا 2 ار الراسين كاري تاع 5 هاد الموا غتولي هنا بلس 2 الراسين كاري تاع 6. غنفاكتوريزي هنا ب2 وغنجيبها لهاد الجي دونك غتعطينا ار او كاري على 2 يتيكال الراسين كاري تاع 5 بلس الراسين كاري تاع 6. دابا في نظركم اشنو غندير هنايا باش نلقى ديك الراسين كاري تاع 30؟ يكفي انني نرفع هنا او كاري حيت ملي غنرفع هنا او كاري غتعطيني 5 فوا 6 اللي هي 30. الوغ دونك غنرفع هنا او كاري وغنرفع هنا او كاري. ملي غنرفع هنا او كاري غتعطيني ار لا بيسونس 4 على 4 وهنا غتعطينا هادشي او كاري ايدونتيتي روماركابل هي 5 بلس 6 ا او كاري بلس بي او كاري بلس 2 ا فوا بي غتعطينا 2 ا فوا بي غتعطينا هي الراسين كاري تاع 30. طبق هادشي اللي قلت لك الا زرت في الحساب غتلقى هادشي اللي قلت لك. الوغ مزيان. دوك عطاتنا ار لا بيسونس 4 على 4 موان 11 يتيكال 2 الراسين كاري تاع 30. الوغ يلا تبعو معايا فيكم هنايا كي داير داك الار قلنا الار ابارتي الكيو دونك ملي غندير ليها لا بيسونس 4 هذا كامل غادي يبقى ابارتي الكيو. مزيان كي دايره 4 ابارتي الكيو دونك كيفاش غيكون لا الكوسيون تاعهم؟ دونك هادشي غيكون ابارتي الكيو وملي غندير ليه لا ديفيرونس ولا ملي غنقص منه 11 ما تنساوش 11 دا هو راه ابارتي الكيو. دونك هاد لا ديفيرونس كامل غيكون ابارتي الكيو بمعنى اخر 2 الراسين كاري تاع 30 غيكون ابارتي الكيو
وما تنساوش بان عندنا هذه صحيحه. دونك هاد الكونتيتي على 2 غتكون ابارتيان لكو. دونك عطاتينا 2 الراسين كاري تاع 30 على 2 هذا ابارتيان وهذا ابارتيان. دونك الكوسيون غيكون ابارتيان، غيكون الكوسيون ابارتيان ياك. وشنو هو الكوسيون؟ راه هو الراسين كاري تاع 30. دونك شنو لقيت هنايا؟ سيبوزيت بار لابسورد بان هادشي ابارتيان، وبقيت غادي شنو لقيت بان الراسين كاري تاع 30 راه ابارتيان. ولكن شنو قالوا لنا تما في لا كيسيون؟ بان ساشون كو الراسين كاري تاع 30 راه نابارتيان با لكو. دونك شنو لقيت هنا؟ لقيت ابسورد، لقيت كونتراديكسيون. دونك اش غنقول؟ بان داكشي اللي سيبوزيت راه فوس، معنى اخر سا نيغاسيون اي فري. دونك اشنو سيبوزيت هنايا؟ بانه ابارتيان، هادي اي فوس. دونك كيفاش غيكون النيغاسيون تاعها؟ اي فري. دونك اشنو؟ الراسين كاري تاع 2 بلس الراسين كاري تاع 3 بلس الراسين كاري تاع 5 مال هذا راه نابارتيان با الكوب، معنى اخر ني با ان راسيونيل. هادشي دابري لو برانسيب ولا دابري لو ريزونمون بار لابسورد. نتمنى هادشي يكون واضح ومفهوم. الله يعاونكم وتهلاو في راسكم، وما تنساوش هادشي اللي قلت لكم قبيله. انا نعاود نبين لكم هادشي.